السلام عليكم. كم مرة تسمع من المنصرين الفشلة زكريا بطرس ومجدي خرام ووحيد ورشيد وقنوات التنصير الفاشلة كلها بتقول لك إنهم لا يؤمنوا قلب إله مات ولا بموت اللاهوت ولا بموت الله بحسب اللفظ بيقولوا كده. طيب إيه رأيكم نسمع النهاردة فيديو الأنبا شنودة وبعد كده هجيب لكم مصدر من أكبر الآباء بيقولوا كلام. نسمع الأنبا شنودة. دلوقتي في خطية ضد إله غير محدود، اعتبرت خطية غير محدودة ماشي ولها عقوبة غير محدودة، ماشي ويبقى ما دام عقوبتها الموت يبقى الموت غير محدود. ماشي. فجاء غير المحدود لكي يموت، فأصبح موته يقدم عنصر غير المحدود مين غير المحدود اللي هيموت؟ مفيش غير المحدود إلا الله. اللي يضيع الموت الأبدي. موت يبقى الموت غير محدود، فجاء غير المحدود الإله. لكي يموت، فأصبح موته يقدم عنصر غير المحدود اللي يضيع الموت الأبدي. ماشي. سهل لهم شويه يا عم. اضحكوا. دخلت ولا لسه؟ لسه سهل لهم شويه. طب واقسم بالله والله وبالله وتالله انا المسلم دخلت وفهمت هو عايز يقول ايه. تخيل اللي قدامه كلهم دارسي اللاهوت، اصلا الموجودين بيدرسوا لاهوت وما دخلتش لسه معاهم. سهل لهم الامر. لا انتوا تاخدوها دلوقتي تلهجون فيها نهارا وليلا لغايه ما توصلوا. بيقولوا اقعدوا كرروا في الكلام ده لحد ما تثبت ما عندكم خلاص. موت غير المحدود اللي هو الاله. عايزين العنصر غير المحدود، الاله فجه المسيح وهو غير محدود بلاهوته اهو الاله وقدم موته، فأصبح الموت يعتبر موت غير محدود، اهو. فغفر العقوبة بتاعت موت غير محدود اللي على الآدم. غفر عقوبة آدم بموت ايه؟ اللاهوت الغير محدود. كده واضحة؟ برضه مش واضحة عندهم لكن انا فهمت. آدم عليه موت غير محدود، ماشي. فجه الإله غير المحدود قدم موت. جه الاله غير المحدود قدم موت عشان يقدر يغفر لآدم. اظن كده انا شرحتها. هو اصلا والله متابعيني بفضل الله، متابعيني على البث المباشر حالا في الفيسبوك ولا اليوتيوب، وصل لهم المعنى مع ان اللي قدامه المفروض دارسي لاهوت نوعا ما فهموش المعنى، لكن احنا المسلمين عشان فاهمين عقيدتهم ايه فهمنا المعنى. سبحان الله. آدم عليه موت غير محدود، فجه الإله غير المحدود قدم موت، فأصبح موت غير محدود، فوفى العقوبة. وفى الوعد خلاص. واحد بيعلم بيقول له امال دول لو ما كانوش دارسي لاهوت كانوا عملوا ايه؟ اللي بيوشوشوا ده. اسمع. نعم، يعني هو بيقول دول طلبة لاهوت المفروض يفهموها بسرعة، امال الناس الغلابة يفهموها ازاي؟ امال العوام هيعملوا ايه؟ اللهم لك الحمد على نعمة الإسلام. أنا عايزك تركز لي بقى في اللي جاي أوي. كم مرة تسمع في القرآن كده الله لا إله إلا هو الحي القيوم؟ واسمع الآية دي: وتوكل على الحي الذي لا يموت. وده يخلي لك السبب تقول لماذا، ما الحكمة من الحي الذي لا يموت دوما؟ والله لا إله إلا هو الحي القيوم. ممكن بعد إذن الأفاضل انتبهوا جيدا للقادم، لأن إن شاء الله الحلقة دي هتبقى عمدة في أي حوار مع أي منصرا ما من المتطاولين على الإسلام. لما نقول له أنت بتؤمن برب ميت وبرب قتل، مباشرة بتنفض عروقه ويقول أنتوا كذابين وأنتوا مش عارف مين والكلام اللي أنتوا عارفينه ده كله. فالحلقة دي تبقى عمدة لكل الحوارات القادمة أو لكل اللي بيكذبون في هذا الأمر. الكتاب اللي في إيد ده اسمه إيه؟ اسمه كتاب أسئلة حول حتمية التجسد، حول حتمية التثليث والتوحيد وحتمية التجسد الإلهي. انت عارف انا عملت الحركه دي ليه؟
بعض الاولاد عيال زكريا بطرس بيقول محمد نصيب بيألف علينا وما بيراجعش الكتب وبياخد دينه من مواقع فقط. يا فندم الكتاب في ايدي اهو، ده انا هصدمك صدمة شديدة، الا وهي انت تعرف ان الكتاب ده المفروض انه من تقديم او كده تأليف الانبا تودرس، اكبر رأس في الكنيسة الان. لو فتحنا اول سورة في الكتاب سورة الانبا تودرس، واللي بعدها مباشرة مكتوب تقديم نيافة الانبا تودرس. هذا الكتاب عن إيماننا بالثالوث القدوس، وهو مجهود طيب حاول كاتبه أن يكون كتابا شاملا حول الموضوع الحيوي. وأحسب الأنبا تودرس بيقول وأحسب أنه قد بلغ مراده إلى حد بعيد جدا. وقف لي الصورة بعد إذنك واقرأ بنفسك، يمكن أنا بضحك عليك. يبقى الأنبا تودرس بيقول إن الكتاب ده هو أفضل شيء ومجهود طيب ومجهود إيمانهم بالثالوث. شوف يقول إيه، وأحسب أن مراده وهو بهذه الصورة يقول قد وضع بين أيدينا مرجعا موثقا بالنصوص. تمام كده؟ يبقى الأنبا تقديم مين؟ تقديم مين؟ الأنبا تودرس، تقديم بابا الكنيسة. جاهزين؟ جاهزين. كلام أخطر ما يكون، ويحتاج من كل مسلم بعدها بعد كل كلمة أن يقول الحمد لله على نعمة الإسلام. صفحة 275 تحت باب، أنا معلم لك عليه بالقلم بالرصاص أهو، تحت باب إيه؟ نتيجة الاتحاد نستطيع أن ننسب آلام المسيح وموته للاهوت. ادي الباب وادي الصفحه. انا هعمل لك حركه بقى الان، عشان الان لو جيت بصور من الكتاب صعبه شويه ومش باينه عندكم، انا هفتح لكم موقع الانبا تكله رافع الكتاب عليه اهو كده، هيبقى الكلام واضح جدا بالنسبه لكم. ما تنساش الانبا تودرس اللي هو اكبر راس الكنيسه البابا بيقول ان هذا الكتاب هو ايمانهم الحقيقي الصحيح الموثق في الثالوث وفي الوهيه المسيح. يقول الكاتب، وتقدر تجيب الكلام ده بنفسك، انك تكتب على جوجل كده ما هي نتائج الاتحاد بين طبيعتين كتاب حتميه التجسد الالهي، مباشره اول نتيجه هتطلع لك. ممكن ننزل مع بعض لنقطه رقم هاء. هو المؤلف بيخليها كده الف باء تاء ثاء الى اخره، يكمل ايه بيتكلم كنقط وكل نقطه بحرف. ننزل للنقطه رقم هاء، معذره النقطه طاء. تمام كده؟ نتيجه الاتحاد، ركز لي شويه في الكلام الجاي ده جدا لانه كلام خطير. نتيجه الاتحاد بين اللاهوت والناسوت اننا ننسب الام المسيح الى ايه؟ وموته للايه؟ للاهوت. يبقى مين اللي مات وتألم؟ اللاهوت، اللي هو مين؟ الاله. فيقول القديس اثناسيوس الغير الجسماني، يعني الله الكلمه، لان الاله المفروض ملوش جسم، الغير الجسماني الله الكلمه كان يحسب ما يختص بالجسد أنه له، ولذلك لما لطم الجندي الجسد، جسد المسيح، قال له لماذا تلطمني كأنه هو المتألم؟ قال أسلم ظهره للسياط وخديه للطم. ده مين اللي أسلم ظهره للسياط وخديه للطم؟ اصبر. ولم أرد وجهي عن خزي البساق، والذي نال جسد الكلمة كان الكلمة يقبله كأنه له لأنه متحد بالجسد اللي هو اللاهوت. يا فندم، قال القديس كيرلس الكبير في الرسالة الرابعة لنسطور ليس أن كلمة الله، يعني اللاهوت، ليس أن اللاهوت تألم في طبيعته الخاصة أو ضرب وطعن أو قابل الجروح الأخرى، لأن اللاهوت غير قابل للتألم حيث أنه غير جسمي، لكن حيث أن جسده الخاص الذي ولد عانى هذه الأمور، فإنه يقال أنه في نفسه أيضا قد عانى هذه الأمور لأجلنا. يعني إيه؟ الإله، لأن ذلك الذي هو غير قابل للآلام كان في الجسد المتألم. وعلى نفس النسق نفكر أيضا في موته أن كلمة الله حسب الطبيعة غير المائتة وغير مائت وغير فاسد، لكنه هو الحياة المعطي، لكن بسبب أنه جسده الخاص ذاق بنعمة الله الموت لأجل الجميع. لذلك يقول بولس، لذلك يقول أنه نفسه قد دعانا الموت لأجلنا. أنا عارف الكلام صعب عليك،
كل الكلام اللي فات ده يقصد بيه ايه؟ يقصد ان اللاهوت عشان متحد بالناسوت ما تقدرش تفصل الاثنين، فتوصف الموت والألم للاهوت. محمد يا نصيف دلل على ما تقول. حاضر. وهكذا فإننا نعترف بمسيح واحد ورب واحد، ليس أننا نعبد إنسان مع الكلمة، حتى لا يظهر أن هناك انقسام باستعمال لفظة مع، ولكننا نعبد واحد هو نفسه الرب. لاهوت وناسوت؟ مفيش حاجة اسمها لاهوت وناسوت، في اتحاد. اوصف لي كده واطرح لي كلمة الله من الآخر. والآن نضع السؤال صريحا واضحا: هل نستطيع أن نقول أن الله مات على الصليب؟ ونترك الإجابة للقديس ماري إسحاق السرياني ليعلمنا قائلا: سمعت الناس يتساءلون أمات الله، نسأل الله العافية، أمات الإله أم لم يمت؟ يا للجهل، إن موته، يعني موت إيه؟ اللاهوت، موت الإله، إن موته خلص الخليقة وهم يتساءلون إذا كان قد مات أم لم يمت. إن نسطور وأوطاخي أقلقا المسامع إذ أنكر الأول لاهوت ربهم قائلا أنه إنسان محض، فرد عليه الثاني منكرا ناسوته قائلا أنه لم يتخذ جسدا ناسوتين. اصبر لأن في التقيل جاي ورا، كلام التقيل قوي بقى جاي من أكابر العلماء والآباء في الآخر. ولذلك فإن مريم والدة الإله التي تجسد منها تعطي الويل لأوطاخ، كما أن العناصر التي اضطربت بالمصلوب تبصق على نسطور. فلولا أنه إله كيف أظلمت الشمس وتشققت الصخور؟ ولو أنه إنسان فمن الذي احتمل السياط وبمن غرزت المسامير؟ حقا إنه لم يكن الجسد وحده معلقا على خشبة الصليب دون الله. يعني إيه؟ يعني الله أيضا كان متعلق في الصليب مع الجسد. ما تفصلش ابدا من اللي اتضرب على وشه الجسد باللاهوت، الاثنين مع بعض، اللاهوت والناسوت. فين دليلك يا محمد؟ نجيب دليلنا كده. ولم يكن الله يتألم في الجلجثة بدون الجسد، يعني الاله بيتألم اهو. فافتخار البيع العظيم هو ربنا له لاهوت وناسوت معا، ليس فرفصين أو طبيعتين، فهو ابن واحد كامل مع الأب، كامل بلاهوته وكامل بناسوته. فالذي أرسله الأب وبعينه ولد من أحشاء العذراء، والذي ولد من أحشاء العذراء هو نفسه علق على فوق الجلجلة. فافتخار الكنيسة هو أن الله مات على الصليب. الكلام ده في أي كلمة مش واضحة؟ أنا عارف إن في لف ودوران شوية في الكلام، وأنت مش حاسس كده إن بيطير بيك ويروح في مواضيع تانية، لكن الشاهد الجملة كده واضحة. فإذا شاء أن يموت الإله، يعني إذا شاء أن يموت تجسد وذاق الموت بمشيئته، بل لولا أن رآه الموت متجسدا لخاف أن يقترب منه، فمحروم من يفصل اللاهوت عن الجسد. من الذي ضرب؟ من الذي صلب؟ من الذي بصق في وجهه؟ ما ينفعش يتفصل، هو اللاهوت الإله. إن طبيعة الوحيد هي واحدة، كما أن أقنومه أيضا هو واحد مركب بدون تغيير، فلا يتشككن فكرك. ده اللي الكتاب المفروض مقدم له الأنبا تودرس، ويقول هذا هو إيماننا الصحيح. فلا يتشكك فكرك حين تسمع أن الله مات. بيقول له اوعى تتشكك كده وتتذبذب لما تسمع أن الإله مات. ليه؟ فلولا أنه مات لكان العالم مائتا، له موت الصليب وله القيامة. لما يموت شخصين فلا يقال أن جسده مات، مع أنه نصفه لم يذق الموت بل عرفوه. إن اليهود صلبوا إلها واحدا متجسدا. لما احنا بنقول لزكريا بطرس والمنصرين إن إلهكم مات واتصلب، بيزعلوا صح؟ يزعلوا؟ وطبعا احنا الفيديو ده خاص بالمتطاولين على الاسلام، المحترم بينهم ملناش علاقه بيه، بس الشاهد بيزعلوا. طب ادي الدليل يا فندم. ان اليهود صلبوا الها واحدا متجسد. اجل، انه اله واحد متجسد ضرب على راسه بالقصبه الاله، والها واحدا متجسدا تألم مع الخلائق. اللي فات ده شيء واللي جاي شيء تاني. والباب اللي بعده مباشرة هنلاقيه بيقول: هل اتحاد الطبيعتين، هنا بقى التقيل جاي، هل اتحاد الطبيعتين ألغى خواص إحدى الطبيعتين؟ ننزل كده لحد ما نلاقي بيقول: ولنصعد
يا أحبائي إلى بستان الآباء القديسين ولنتذوق من ثمار أقوالهم الحلوة. القديسين هيقولوا إيه؟ اسمع كده. البابا ألكسندروس قال متعجبا: الديان دانوه. مين الديان؟ يعني الإله اللي بيدين الناس دانوه، الناس حسبوه. الديان دانوه والذي يحل رباط الموت رباطوه. مين؟ الإله يا فندم. والذي يضبط العالم ضبطوه. المفروض الإله اللي بيضبط العالم، الرومان واليهود ضبطوه. والذي يعطي الحياة للبشر أطعموه مرارة. مين؟ الروماني لما سقى مين؟ سقى يسوع الخل. ومات المحيي. مين المحيي؟ ده بيقول لك نصعد للآباء القديسين ونتذوق الثمار الحلوة. قال لك مات المحيي. مين المحيي يا فندم؟ اللي هو الإله. وقبر الذي يقيم الموت. يا خبر أبيض، يا خبر أبيض. وتوكل على الحي الذي لا يموت. وقبر الذي يقيم الموتى. تعجبت قوات السماوات في ذلك الزمان وبهتت الملائكة وفزعت الاستقساط، وتعجبت الخليقة كلها وقالت: هو ذا الديان. الإله يدان وهو ساكت والغير مرئي. المفروض الإله يرى ولا يسأل، والغير متألم. الإله والغير متألم تألم ولم ينتقم، والغير مات مات وهو صابر. من الذي لا يموت؟ احنا بقى عندنا زي ما قلت لك كده، احمد ربك فينا على نعمة الإسلام. احنا عندنا في الإسلام ايه؟ وتوكل على الحي الذي لا يموت. أقسم بالله العظيم لو مات معبده، لو إله المسلمين يموت والله معبده. لو أي إله كان مات، هذا ليس الله. بقول لك والغير مات وهو صابر. مين دول؟ بستان الآباء القديسين. القديس كيرلس الكبير يقول في رسالته الرابعة لنسطور: فإنه يوجد مسيح واحد وابن واحد بين الاثنين، وإن اختلفت الطبائع ولم يبطل الاتحاد، بل بالحري، فإن هذا الاتحاد الذي يفوق الفهم. اتحاد يفوق الفهم، يعني مش أي حد يفهمه يعني. المهم الذي يفوق الفهم والوصف كون لنا من اللاهوت والناسوت ربا واحدا يسوع، ربهم يسوع المسيح. شايف ازاي؟ والله كلام خطير جاي. القديس أغسطينوس ده بيقول لك من أكابر علمائهم. دول طبعا دول المفروض الأساتذة بتاعت شنودة وغيره. دول القديسين عندهم وأكابر علمائهم. القديس أغسطينوس بيقول لك: خالق الزمن يولد في زمن معين. مين خالق الزمن؟ من خالق الزمن يولد في زمن معين. يبقى الإله اتولد في زمن معين. صانع الإنسان صار إنسان ورضع من ثدي أمه. يبقى الإله خالق السماوات والأرض رضع من إيه؟ من ثدي أمه. خبز الحياة يمكن أن يجوع. بيتكلم برضو عن اللاهوت. كما يظن أنه يعطش الينبوع، الطريق يتعب، الحق يتهم. ديان الأحياء والأموات يدان. المعلم، هو برضو يقصد هنا الإله، يضرب بالسياط. الذي يشفي الآخرين يجرح. يا خبر أبيض. اللي بعده القديس غريغوريوس النيزينزي، تقريبا اسمه كده، يقول: ولد ولكنه كان مولودا منذ الأزل. ركز لي في الجاية دي بقى شوية، ركز لي فيها شوية. بيقول إيه على الإله؟ هو سيد من يطلبونه بدفع الضريبة. ماشي، يبكي. بيتكلم عن الإله. يبكي ويكفكف دموع الباكين. الإله بيعيط. ماشي. يسأل: أين وضعتم لعازر؟ لأنه إنسان ويبعثه حيا. ليه؟ لأنه إله. يبقى مين اللي كان بيعيط؟ مين؟ ركز الجاية. مين اللي كان بيعيط؟ يقاد كالنعجة إلى الذبح. مين ده؟ الإله. وهو راعي إسرائيل ورفع على عود الصليب وسمر عليه. ليه؟ لأنه إله. ولكنه يعيد لنا حقنا شجر. يموت. مين؟ الإله.
يموت، قال وبموته هزم الموت. في بعد الكلام اللي انا بقراه لكم امام ده، انا قلت لكم مين اللي مقدم الكتاب؟ الانبا تبادرس، اكبر راس في الكنيسه، وقال لك ان هذا هو ايمانهم الصحيح، وهذا هو. ما يجي يطلع لك عيل بقى من عيال زكريا بطرس يقول لك الكلام ده، قول له يا بابا يلا العب بعيد، انت مش مسيحي، ابعت لي حد كبير اكلمه. الاولاد الصغار طالما انت مش اهل للحوار ولا عارف عقيدتك ودينك ما تتكلمش، يبقى انت مش اهل للحوار. صفحه وقناه محمد نصير المحاور للرد على المنصرين المتطاولين على الاسلام مما يعتقدوا هم. الناس اللي بتشتكي من عدم وصول بث مباشر لهم في الفيسبوك واليوتيوب لازم يعمل اللي جاي ده، ضروري جدا عشان يوصلوا لكل جديد. تيجي على كلمة اشتراك وبعد كده تعمل تفعيل الجرس للكل، وكذلك في التليفونات نفس النظام. تابع الفيديوهات كلها، هنا الفيديوهات المشهورة، هنا الفيديوهات بأحداث البث المباشر، وهنا الفيديوهات المرفوعة أو البول. كذلك الصفحة، تدخل الصفحة لازم تعمل اللي جاي ده، ضروري جدا عشان يوصلك كل جديد في الفيس واليوتيوب. تعمل عجبني، ثم تيجي على متابعة، ثم تاني إعدادات المتابعة، ثم تخلي المفضلة، ثم المنشورات تخليها القياسي، فيديو كل الإشعارات، فيديو بث مباشر كل الإشعارات، بعد كده تيجي تحديث. كده في الغالبية البث المباشر وغالبية الفيديوهات اللي رفعتها على القناة والصفحة هيوصلك ليها إشعارات وهيوصلك كل جديد. الناس اللي عايزة ناس كتيرة كلمتني عايزة تدعم إعلانات ومحتوى القناة على البيبال، أدي البيبال، تضغط عليه وإشارة هيطلعك على البيبال، وكذلك الباتريون، ادي رابط الباتريون. والصفحة والقناة يا إخوة ليست معمولة لربح المال ولا هتعمل لربح المال بإذن الله، ولكن لمتطلبات القناة وإعلانات الفيديوهات وما إلى ذلك. متابعة تويتر، ادي تويتر بالعربي، وكذلك انستجرام بالعربي محمد نصيف المحاور، وكذلك تليجرام.